اسعد الله مساكم كاملين. اول شيء تحية حب لكل اللي كانوا يستنوا. سمحوا لي انا تعطلت عليكم شوية في ال live، لان كنا في نقاش شوي طويل مع اشخاص كان نحترمهم ونحترم رايهم، ولكن انا اليوم مو طالع live لا اتكلم عن اي شخص، عن اي مخلوق في العالم، ان كان بشر ولا مو بشر، ولا عنده قلب ما عنده قلب. ولكن انا انسان معروف عني، كل الناس تعرفني عدل، ان انا جنحاني هم اولادي، جنحاني هم اولادي. انا حتى لما كانت المشكلة الاولى معاي في طلاقي الاول، okay، مع منى، انا ما عندي مشكلة معاها، انا كانت مشكلتي معاها غير الاولاد، ومن حقي كأب ادافع عن اولادي لاخر لحظة بحياتي. وانا اليوم هذه اول طلعه لي للدفاع عن اولادي بخمسة. في ناس دخلت علي تكلمت معاي، قامت تقول لي انت مثلا محمد ليش داير حاله على بناتك وما كنت داير هذه الحالة على اولادك؟ بكل بساطة انا بقولها، انا اولادي كانوا بامان لما كانوا في البحرين، كنت اتواصل معاهم، كنت اشوفهم اي وقت، اتصل فيهم اقدر اتكلم معاهم، اي وقت حاب اشوف اسمع صوتهم اقدر، اي وقت انا حاب اروح اشوفهم كنت اقدر اروح اشوفهم. ولكن مع الاسف الحين انا في هذه اللحظة، في هذا الوقت، من 16/8 ما شفتش بناتي. بناتي انا جيت سلمتهم بيدي، وهذا لين يدي عساهم القص. اتمنى ان الكل يسمع، رجاء ما تحاولوا تفسروا كلامي بطريقة، لان قلت لكم انا مو جاي اتكلم عن اي شيء. انا 16/8 سلمت بنتي ليلى روز لامها ليروحوا اسبوع ويرجعوا كاملين. كنا في عز المشاكل في عز المشاكل وقتها، ولكن انا مو جاي اتكلم، قلت لكم عن الموضوع وشنو صار من بعد. ولكن المهم في الموضوع انه ما في قانون، ما في قوة في العالم، ما في اي سلطة، ما في اي حاجة، ما في عبارات انك تحرم اب عن بناته. و برافو برافو، yes، انا قاعد اقول لكم اياها، برافو. انت ال ما بغيتش نهدر عن اسامي، معلمه، والله لا معلمه، والله انك استاذه ورئيسه قسم، لان انا ما اتكلم عن ام البنات، انا ما قاعد اتكلم عن ام البنات، لا تكون الكلام واضح ومسموع مزيان. انا دابا ما قاعد اتكلم عن ام البنات، المعلمة والاستاذه ورئيسه قسم مش ام البنات. دابا لابسه نضاضر كتشوفي اكيد، لانه كانوا كل شيء كيستنى. عادي بالنسبة لك انه اصلا الاحساس معدوم، ولكن انا اليوم خارج لاتكلم مع اخوتي واخواني، مع السلطات، مع الكبار، اي انسان عنده شوية احساس، شوية احساس يساعدني او يقدر يوقف معاي. انا اتمنى ان اي واحد يقدر يوقف معاي في هذه، انه مو نطالب البنات باذن واحد احد، باذن واحد احد، باذن واحد احد راح ارجعهم. والتفاهه مالت البني ادمين اللي شالت الترك ولصقوا لي باسميه العائلة الثانية، ورا في النهاية كاين ال passeport وكاين الكارت وكاين في المدرسة، كاين الترك ليوم القيامة، الترك ليوم القيامة. احنا عيب والله عيب، عمرنا احنا ما كرهنا ام في ولده ولا ولد في ابوه، ولا ما عمرنا سويناها، ما عمرنا درناها، ما تربيناش هكا، ما تربينا هكا. انا بناتي مثل ما قلت لكم من تاريخ 16/8 انا ما شفتهمش. كنت كنروح نشوفهم، نبرك جالس في الشمس كتسلق راسي، وفي الاخر appel appel appel، في الاخر يقول لك خرجوا راحوا. كنا نقول ماشي مشكل، لانه لسه كنا احنا في اول مراحل الماضي اللي انتهى، وكل شيء لازم يفهم ان الموضوع انتهى. كنشكر كل اللي يقول لك الله يجمع شمل، الله يجمع شمل ببناتي بس. رجاء اللي بيدعي يدعي معي يقول الله يجمع شمل ببناتي. اما الناس الثانيين انا مثل ما قلت انسان انطلع من حياتي مع السلامة. الله والنبي معاك، الله ييسر لك امرك، الله يوفقك في حياتك، الله ييسر لك امرك وتشوفك احسن الناس. انا ما تهموني خلاص، ولكن عيب عيب وحشومه وعار. ورا المغاربة معروف عنكم انتم ماشي هكاك، ولكن الفعايل اللي كديروها مع احترام شديد ماشي فعايل ولاد ناس، ماشي فعايل ولاد ناس. وكل شيء كيأيدني في هذا الموضوع لانه ماشي فعايل ولاد ناس. ما كاينه قوة انك انت تمنعيني ان نشوف، ما كاينه قوة تخليني ان انا تمنعيني ان نشوف. كيقولوا لك انت عايش الحياة ديالك وانت عايش امورك وانت عايش، انا الله لوحده على العالم كيفاش عايش. oui مرتاح بحياتي، مرتاح جدا. بدلت حياتي، بدلتها كاملة باش اريح راسكم من الاسئلة اللي متعلقه في راسكم. Oui ريحت راسي انا من كل الناس اللي كانوا موجودين بحياتي، وعندي انا دابا الناس اللي بحياتي اللي كهمهم انا كشخص، كمحمد ترك كشخص. ولكن اليوم خرجتي لانه انا كل يوم جمعه كنت اتعذب. انا كل يوم جمعه بالنسبة لي مع يعني هو يوم عظيم ويوم مبارك، بس انا بالنسبة لي يوم عذاب، لانه كل العائلة كتجتمع وكل واحد جايب وليداته معه، وانا وليداتي اخرين موجودين، ولكن نكهة غزل ما كايناش، نكهة ليلي ما كايناش، راه صوتهم بودنيه ديما، صوتهم بودنيه ديما. عيب. وشنو خصني نخرج نناشد السلطات، نناشد سيدنا، نناشد الامة لا اله الا الله كلها؟ ورا انا عندي لقاءات، راه هي ال MBC كتتسنى من عندي نطلع لقاء، ET، ترند، الكويت، كل القنوات، ولكن انا ما تربيتش انه نخرج ونهدر، ما تربيتش على هذا الشيء، ما تربيتش انا على هذا الشيء. ورا غزل وحشتني، بابا غزل زوزو بابا راح يسمعوكي، غنخرج في التيك توك وغتشوفيني انا كنقول لك توحشتك بزاف، ليلي بابا انا توحشتك بزاف. وش هذا الشيء انتم كيرضيكم؟ كتقولوا لي انتم علاش كتخرج وتطلع اسرارك والعائلة ديالك وما عارف شنو في المواقع، انتم ما خليتوا لي ما ندير، ما خليتوا لي ما ندير. بناتي توحشتم، روحي هذول، روحي حياتي معاك انتهت. كل الناس كتطلق، الله والنبي معاك، كل الناس كتطلق عادي، سلام عليكم عليكم السلام، ماشي نهاية عالم، ولا الانسان قد يوقف على انسان في حياته. انا درت اللي علي وزايد وزدت فيها بزاف ولكن صافي خلاص سلينا سلينا. ولكن البنات ما لهمش ذنب، راه هذه عندها عامين والاخرى عندها 5 سنين 6 سنين، راه انتم ايش كتفكروا؟ ايش كتفكروا؟ بس بغيت نفهم انا ايش كتفكروا. ولا اللي كيدخل عليك يقول لك يمهل ولا يهمل. انا ما عمري هملت ولا لا يهمل، ربي يحاسبني. انا ما عمري خديت انا اولادي من طليقه ولا هذا، انا بالقانون كل شيء خديته، وغادي ناخذ بالقانون هنا لان انا كل ثقة بالقانون المغربي. اما الافات والجرذان والوسخين والحشرات والهجينين وعالم سبيستون، انا صافي ما عندي ما ندير بيرة. انا اعطيتكم الحياة كاملة، خذوها وتعيشوا وتهنوا فيها. انا عايش حياتي دابا متهني صافي. والله بركة من كنخرج انا باللايفات بحال شي در صغير كيطلب حقي، حقي نشوف بناتي، حقي نجتمع ببناتي، حقي نشوفهم. انا اللي ربيتهم، مش انتم اللي ربيتوهم، مش انتم اللي ربيتوهم، انا اللي ربيتهم، انا اللي كنت كنسهر الليل، مش انتم اللي كنتوا كتسهروا الليل. انا في انسانه لازم اشكرها واقدرها واعطيها وسام شرفي، اللي هي الخالة ديالهم ديال دنيا، اللي هي الاخت بشرى. هذه انا فضلك ليوم القيامة على راسي، والله ما عمري ننسى لك فضلك. بشرى انت يا بنت الناس، انت بنت الناس، انت حافظتي على بناتي وكنتي كتسري معاهم اللي ما نكونش موجودين، وكنت انت كتكوني معاهم لما احنا ما نكونش موجودين، وهذا الشيء انا فرحان. ودابا اصلا، ودابا دابا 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 انت معاهم اصلا، انت اللي مربياهم. ولكن باغي نهضر معاهم appel، اقل ما فيها appel، لا لنشوف شنو القانون غادي يدير. حق وراه هو حق. ناس كل شيء عايش حياته، كل شيء فرحان، كل شيء ما مسوق. 3 سيمانات بال4 سيمانات بال20 سيمانه ولات بنتي انا كتروح الكريسماس ولا الحفلات ديالها بوحدها. ولات انا بنتي غزال، غزال الترك، تمشي لكباريات تحضر مباريات المنتخب الوطني. ورا حشومه، ورا عندها 6 سنين. اللي ما عندكمش عقل، ورا كل شيء هذا مقيد عليكم. مدي ليها لونا كباريه، بنتي 6 سنين تشوف ماتش ديال كوره. فين انا؟ ما بغيتش نهدر، والله ما بغيت نهدر. شوفوا لي حل، الشعب المغربي، خوتي المغاربه. انا كليت الشراب معاكم، تشاركنا الطعام، تشاركنا ايام زوينه، تشاركنا ايام خايبه. بزاف ديال الناس ما كيحملوش هذه الشخصيه، هذا الوجه ما كيحملوش. ولكن دابا هذا الوجه اللي ما كتحملوش كيناشدكم كأب يناشدكم، باغي يشوف بناته، حقه. بس هذا ما كان. retour ما retour، رجعه ما رجعه، ما كاينه لا رجعه لا والو، لا والو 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 والو. ex، صافي، سالينا. وليت كنحسد الناس، والله العظيم كنحسد الناس ملي كنشوف انا شي اب اولاده ولا اب او عائلة خارجه مع بعضياتها، شاد بوليداته كيلعب معاهم، كيبقى فيا الحال. وليت كنحسدهم، سمحوا لي. وليت انا نهار الجمعة غير خصني نبقى ناعس، ما خصنيش نفيق باش ما نبقاش نسمع، نبقيش نشوف. ما يمكنش، ما يمكنش. الحضانة قانون هو اللي غادي يحددها، ان كانت لي ولا لكم. ولكن ديروا في الوقت الحالي دامهم معاكم حافظوا عليهم. ماشي كبريات، ماشي كتمثيل احتفالات المدرسة بوحدها. غزل، غزل عمرها ما كانت تمشي بوحدها. ورا غزل كانت كترفع راسها فينا احسن منكم. باقي كنقول فينا، ما كنقولش فيا انا. ولكن دابا شنو؟ ليلي عامين حبيبتي، ما كانت اول كلمة نطقتها قالت بابا. غزل اول كلمة نطقتها قالت بابا. حلا اول كلمة نطقتها قالت بابا. فيجا، عبود، كي كلهم اول حاجة بابا. ليش؟ لانه بابا هو اللي كان كيشم النفس ديالهم هم مراض. بابا اللي كان خوت المغاربة، العار، العار. كل مغربي حر العار، كل مواطن في الوطن العربي عنده تواصل. ابوس يدكم، باغي نشوف غير appel vidéo بناتي. توحشتهم والله، لا توحشتهم والله. لكن العس باقي في المونيكات يا جماعة الخير، وعيب. واخا فاهم، okay. حبيبتي زوزو بابا، I miss you so much. انت حبيبتي وحبيبة بابا، وانت روح بابا، وراح نرجع كلنا، راح نلعب ونستانس ونسبح واللي بغيتي نجيب لك، فلالس، الطيور، ايش ما بغيتي غنجيب لك. ليلي بابا، تنتي بابا حبيبتي، تنتي بابا، توحشتك، حشوب عليك والله العظيم. ما كنت عمري نقدر نقول حسبي الله ونعم الوكيل، وليت كنقولها صباح وليل. الله يوفق كل اللي كيدعي لي بالخير. الله يرحم والديكم كاملين، الله يخلي لكم من عزيز عليكم، الله يخلي لكم وليداتكم، يبعد عنكم ولاد الحرام والعائلة اللي مشوا بولاد ناس. سمحوا لي. اتمنى انه صوتي يوصل من عندكم لاعلى بلاصه، لاعلى مكانه، لاعلى شيء، علشان حق كأب. بس من بعد القانون شنو غادي يحكم، انا راضي فيه، وانا كل ثقة في القانون المغربي. قلتها ماشي مره، ماشي جوج، ماشي ثلاثه، كل ثقة في القانون المغربي، ولكن غير بغيت نشوف بناتي. اخر مرة appel vidéo كان 19 اكتوبر، والذكرى الوحيدة اللي موجودة وكنسمعوا ونبقى نعاودوا ديما. ما بغيتش نسمعوا على الناس باش ما يقولوش محمد كيدير دراما ولا محمد باغي يستعطف الشعب. انا ما كنستعطف حتى حد، والله ما بغيت نستعطف حتى حد، ولكن هو اللي عندي موجود. سمحوا لي على هال live اللي ما له معنى، بس حرقة أب. كنت باغي نقول أشياء بزاف، لأنه بالصح الكاس فاض بزاف، ولكن كنشكر كل اللي كلموني قبيلة وكيهدروا معايا شي ساعة تقريبا. كلامكم هو الكبير على راسي من فوق، وما عمره غادي يخرج العيب مني. واللي كيستنى انه محمد تركي فرقع رمانه، محمد ترك ما غادي يفرقع رمانه ما والو. مع انه نقدر نفرقع مش رمانه، نقدر نفرقع العالم كامل. انا نقدر نفرقع العالم كامل، وانا الكلام هذا ديالي محاسب عليه، ولكن انا ماشي قلت حرام. الله يستر اموركم كاملين، الله يرحم باباكم، الله يخلي لكم وليداتكم ويخلي لكم من عزيز عليكم. الله يا رب لا يفرق اب عن بنته، ولا ام عن ابنها، ولا ام عن بنتها. ويا رب ما تعيشوا انتم التجربة اللي انا عشتها يا رب. وما عمره شي واحد خص يكون ولد الناس. اقرب الناس لك خصك تحدي راسك فيه، لانك انت غادي يكون عندك النهاية ديالك سهلة خفيفة ظريفة، مثل ما صار معي. غتلاقي الستارة نزلت وسال الفيلم او سالت المسرحية او سال هذا، وتلاقي كل اللي كانوا حواليك عبارة عن ممثلين عايشين معك في الحياة، وتطلع في النهاية انك انت اسود الوجه، تطلع انت في النهاية انت الخايب، تطلع انت اللي داير وانت اللي فاعل وانت اللي مخطط وانت اللي ما عارف شنو، وانت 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 اصلا الشيطان الرجيم. غتولي الشيطان الرجيم. انا ما كلمش حتى واحد والله العظيم. انا هذولاك الناس اللي كيحبوا كيستعطفوا، انا لو في بلاصتكم نسمع انه ال idole ديالي ولا دار فيه وتفعل فيه وما عارف شنو، وغادي ندافع بالطريقة اللي انتم دافعتوا فيها. تبارك الله عليكم، الله يخلي الحب ديالكم ديما موجود ليهم كاملين ان شاء الله. ولكن انا اعطوني اتساع، الله يرحم والديكم، لانه انا اللي غادي يجبدني بكلمه غادي نرد له ب10، اللي غادي يجبد بكلمه غادي نرد له ب10. وهالمرة ما غادي نسكت لحتى واحد. انا خذيت عهدا على نفسي انه ما نتكلم، وهذا عهدا على نفسي. ولكن اذا شفت، انا كنقولها دابا في ال live ديالي، اي انسان غادي يخرج علي كلمة ولا يتكلم علي في كلمة من ما كان يكون، غادي يسمع في بلاصتها 10. كل الاحترام لكم، كل المحبة وكل التقدير. سمحوا لي. واللي عنده شي تصويره شاف الغزال ولا شاف الليلي، عفاكم صفتوا لي على الخاص.